خلينا نروح للبحر الغامض وما يحدث في البحر الغامض، وأخذكم إلى القصة الموالية، وهي اختفاء الغريب والمفاجئ لسفينة ماريا ستيلست. هذه السفينة وجدوها في البحر مهجورة. فين اختفى طاقم السفينة؟ وهذا السؤال يتردد منذ قرن ونصف تقريبا، لا وجود لإجابة واضحة أو فرضية تفسر ما حدث. قيل أنهم اختفوا أو أن قراصنة اختطفوهم. ما قيل عن سفينة ماريا ستيلست إنها سفينة منحوسة تم بنائها سنة 1861 على سواحل كندا. هذا اللقب تم اكتسابها له من أول رحلة قامت فيها لسبب مجهول وغير معروف. كل من يصعد على متن ماريا ستيلست يموت بطريقة غامضة ويحاول فورا التخلص منها. خلينا نفهم الرحلة الأولى كيف كانت. القبطان روبرت ماكلي هو ابن قبطان السفينة، وقرر يروح رحلة إلى الأطلس بماريا ستيلست، لكن وقع أرضا مطروحا وبدأ يتسارع ويخرج من فمه سائل أبيض، ومات بسبب مرض في الرئة. وهون رح توقفوني وتسألوني وتقولولي أكيد سبب موته هو المرض، لكن حابة أخبركم إنه الأحداث ما وقفت هون بل توالت، والأمور تعقدت أكثر وأكثر. استخدام السفينة في الرحلة الموالية بقارب صيد اللي كان موجه إلى الأطلس، وكذلك استخدامها مرة أخرى بسفينة إنجليزية. وهون القبطان قرر يحولها السفينة تنقل فقط البضائع إلى أمريكا، خوف على الناس منها وخوف أنه يحصل شيء تاني. وهون قرر صاحبها يتخلص منها ويبيعها، وهذا سنة 1868. وقام شخص من أمريكا بشرائها، كان ما بيعرف عنها حرفيا إشي أو شو يمكن يخسر بسبب هذه السفينة، وقام بتدوينها وتسجيلها على أن هذه السفينة تدعى ماريا ستيلست، وبعدين عرضها مرة ثانية للبيع. واشترتها مجموعة من الشركاء كان بينهم القبطان بنيامين كان قبطان هي السفينة لعدة سنوات، أبحر فيها إلى الأطلس، إلى إنجلترا، إلى أمريكا وعديد من الأماكن الأخرى. 5 سبتمبر سنة 1872 كان على ماريا ستيلست الانطلاق في رحلة تجارية نحو إيطاليا، وهي تحمل حوالي 1701 برميل من الكحول الخامة، والتي مثل ما قلت كانت موجهة إلى إيطاليا. وفي نفس الوقت كان صديق بنيامين وهو ديفيد هاوس يستعد كذلك في سفينته ديكارت إلى رحلة نحو أوروبا، وكان يستعد ويحمل هو كذلك سفينته بحمولة نفط موجهة إلى مضيق جبل طارق. وكان طاقم ماريا ستيلست بقيادة بنيامين مكون من 10 أشخاص، منهم زوجته سارة وابنته صوفيا التي تبلغ من العمر 2. أما ابنه تركه بجانب جدته لأنه كان يدرس وكان عليها الاعتناء به. الطاقم الآخر كان مكون من مساعدين وطباخة وبحارة ذو خبرة كبيرة جدا. وكان بنيامين سعيد أن بحارته كانوا مسالمين وذو خبرة، وهذا الشيء الذي جعله يرسل رسالة إلى والدته قبل بأيام من سفره يخبره أنه سعيد جدا بهذه الرحلة، الطاقم الذي يعمل معه واكتسبه بعد عديد من الرحلات التجارية، وكان يظن أن هذه الرحلة ستكون مكسبة جدا له. ولكن بنيامين لو كان يعرف أنه سيصبح أسطورة في يوم ما وأنه سيختفي هو وطاقمه
المكون من 10 أشخاص مثل ما قلت، لكن سيصعد ويقوم بهذه المخاطرة أبدا. ومثل ما قلت أن سفينة ماريا ستيلس هي سفينة منحوسة ارتبطت بموت أو فقدان أي شخص يصعد على متنها، لكن بنيامين لم يكن يعرف هذا الشيء، وانطلق في رحلته تاريخ 1872. بدأت الرحلة بشكل عادي، ولكن بعد أيام اختفت ولم تصل إلى وجهتها إلى إيطاليا. بعد شهر تقريبا أبحرت سفينة ديكار، وهي مثل ما قلت لصديقة ديفيد هاوس. قيل أن ديفيد هاوس كان صديق مقرب جدا من بنيامين، حتى أنه العشاء الأخير كان مع ديفيد هاوس، وطبعا عشاؤه الأخير فوق اليابسة، لكن في السفينة لا يعرف أحد ماذا حصل. انطلق ديفيد هاوس في رحلته على بعد 600 ميل من غرب البرتغال، لمح سفينة تسبح بطريقة غير عادية، وكان شراعها مرفوع بطريقة خاطئة. استغرب كثيرا ديفيد هاوس، وقرر بعد سويعات إرسال بعض البحارة من طاقمه من أجل اكتشاف ما يحصل في هذه السفينة. قد يكون هناك بحارة أو طاقمها يحتاج إلى، فقرر هون يبعث بعض من طاقمه مشان يكتشفوا هاي السفينة ويعرفوا شو اللي حصل لطاقمها. انطلق طاقم ديفيد هاوس بقارب صغير، ولما وصلوا السفينة تسلقوها، بس بمجرد الدخول شافوا شي غريب. السفينة كانت خالية مهجورة. حبوا يتأكدوا من أجهزة السفينة وشو اللي حصل بالضبط، ولكن هم ما حبوا يلمسوا هذه السفينة، ما حبوا يتجاوزوا قبطانهم ديفيد هاوس، فعادوا للسفينة وخبروا ديفيد هاوس بالقصة. وهو هون بعده قرر يروح بنفسه ويكتشف شو اللي حصل لهذه السفينة. نزل في القارب وانطلق هو وبعض من البحارة ذو خبرة، بس لما وصل وصعد فوق السفينة اكتشف انه هي سفينة ماريا ستيلس الصديق بنيامين. حب يتفقد كل الأجهزة واكتشف انه المضخة الأولى كانت بحالة جيدة، بس أحد المضخات كانت معطلة وما تعمل، وهو قرر يشوف غرفة القيادة. فلما دخل وجد انه كل الأجهزة الصغيرة مو موجودة، حتى الخرائط ووثائق السفينة كلها. والشيء الوحيد اللي وجده ديفيد هاوس هو دفتر صغير يعود البنيامين والقبطان بنيامين. لما شافوا آخر ملاحظة يعني كانت تقريبا قبل 10 أيام من انطلاق رحلة ماريا ستيلس. وهون ديفيد أصبح في حالة صدمة وحيرة شديدة، فقرر يترك بعض من طاقمه فوق هذه السفينة، خصيصا أنه اكتشف أنه كل الحجرات كانت نظيفة، الملابس نظيفة مرتبة، المخزون في مكانه، حتى أنه في مخزون يكفي لمدة 6 أشهر من الطعام. بس الشيء الوحيد الغريب كان هو حبل مربوط في مؤخرة السفينة، وكان بعده في المحيط. بس لو إننا نفترضوا أنه السفينة غرقت، كانت السفينة صحيح مبلولة، لكن هذا لا يدل على غرق السفينة. بمجرد وصول ديفيد هاوس وجهته خبر الوزارة هذه الحادثة. هي بعدها أرسلت فريق للتحقيق في هذا الاختفاء والشيء الرهيب، رغم أنهم حاولوا يبحثوا إلا أنهم ما وصلوا النتيجة. كمان كان السفير الأمريكي موجود بالصدفة في بريطانيا، فقرر يروح بنفسه لمكان السفينة ويتفحصها. وكمان خرج بنفس ملاحظات فريق وطاقم القبطان ديفيد هاوس، يعني السفينة كانت منيحة وما في شيء يدل على الغرق أو اختطاف طاقم السفينة. وهون دخل فيه الحيرة، وهو الشيء اللي تركه لما يرجع لأمريكا يخبر الوزارة، وهي بعدها كمان ترسل فريق مختص للتحقيق في هذه القضية. لكن رغم كل هاي المحاولات لم يجدوا شيء ولا شيء واحد يدل على ما حصل لطاقم سفينة ماريا ستيلس. لكن خلينا نحكي وندردش مثل العادة، في احتمال صغير، وخصيصا أنه كان في
حبل مربوط في مؤخرة السفينة. يمكن طاقم هاي السفينة اكتشفوا جزيرة أو شي مكان وسط البحر، حبوا ينزلوا مشان يشوفوه، وهذا دليل على أنهم نزلوا بعجلة. أخذوا معهم بس أوراق الخرائط اللي تدل على ملاحة وأشياء تدل على السفينة. يمكن لما نزلوا حاولوا يربطوا السفينة بس ما ربطوها بأحكام، ففلتت منهم وضاعت السفينة وسط البحر وضاعوا في جزيرة غير معروفة. هذه الفرضية قد تكون غير صحيحة، وخصيصا أن الوزارة البريطانية أرسلت برقية لكل السفارات حول العالم لتعرف مصير طاقم ماريا ستيلس، وهذا السؤال ظل إلى الآن وهو محير جدا لفترة طويلة قرابة عقد ونصف.